السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمون والأصدقاء والطلاب والطالبات. قال الله تبارك وتعالى في كلام العزيز في اللغة العربية: إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. فيجب علينا أن نتعلم اللغة العربية لفهم القرآن الكريم. وقال الله تبارك وتعالى في كلام العزيز: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. حفظ القرآن وحفظ اللغة هي فريضة لله تبارك وتعالى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. كما قال ابن تيمية رحمه الله تعالى: إن نفس اللغة العربية من الدين ومعرفتها فرض واجب. فيجب علينا أن نتعلم اللغة العربية لتعليم القرآن الكريم ولتعليم السنة. فإن اللغة العربية هي أصل اللغات في جميع العالم، وهذه اللغة تتميز بين سائر لغات العالم، وحفظت هذه اللغة بفضل القرآن الكريم حتى الآن، وهذه اللغة تحتوي على سائر اللغات في العالم. وهذه اللغة لها فائدتان مهمتان خاصة. الأول: هذه اللغة تبقي إلى أبد الآباد ولا تتغير أبدا مثل اللغات الأخرى، أي اللغة الهندية والإنجليزية واللاطينية واليابانية والصينية والإفريقية. لذلك لا يمكن لكم أن تقرأوا الكتابات والمراسلات، لكن القرآن والسنة تقرؤوهما وتفهموهما وتعلموهما وتكتبوهما على الرغم من مدى 400 وألف عام. والثاني: يمكن لكم أن تصلوا كلامكم إلى أي إنسان بالعلماء الكبار في العالم، لأن سعة اللغة العربية بالنسبة لجميع اللغات عامة واضحة نافعة. أيها الأصدقاء، لذلك علينا أن نبذل أقصى جهودنا لتطوير اللغة العربية وشأنها، ونحرص على استعمالها في الاستمتاع والتحدث والقراءة والكتابة. أيها الأصدقاء، يقول بعض العلماء أن أبعاد اللغة العربية وجعلها في مرتبة ثانية خيانة لله ورسوله.